Hello les chéris, لاباس عليكم؟ شخباركم؟ جيسبر انكم كلشي لاباس. المهم غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. سيتي با بريفو انني نفيلمي، ملي جيت نفيلمي قلت اوكي غادي نفيلمي كيف ما راني، حيت فريمون مدروكه بزاف. اي دايوغ هذا هو سي لا ريزون بور لاكيل كنت غابره عليكم ديرنييرمون. دابا لقيتوني جالسه كنجمع، بون تكونوا شفتوها في انستغرام، ولا كنتو باقي متابعيني في انستغرام سيروا شوفوها في انستغرام تو بور سو فير بالهنايا وهنايا. المهم غنكون كنبارطاجي فيه بزاف نتاع لي ستوريز ولي فوتو اي مون اكسبيريونس بارابور ديجا لهاد الاكسبيريونس هادي. دونك المهم يا اما غتلقاوها في لي ستوريز ولا غتلقاوها في لي ستوريز على اون على حساب لا فيديو هادي فوقاش غادي تحط. الوغ باختصار دابا جالسه كنجمع الشنطه ديالي ديال العمره شنو خاصني. دونك ماما ان شاء الله ناري نسق ما غاديش. المهم اليوم الثلاث وانا غادي نهار الجمعه ان شاء الله، مازال لي يومين ولا 3 ايام ابدا. ودرت واحد مش غير زعما عطيتكم دي زانديس في انستغرام اي فريمون تبارك الله عليكم بزاف البنات عرفوا. عطيت دو زانديس، لانديس الاول اللي هو فير ولانديس الثاني اللي هو كحل. الوغ لانديس الاول فير انا عنيت به القبه الخضراء نتاع المسجد نتاع المدينه، ولانديس الثاني كحل عنيت به الكعبه. اي فريمون تبارك الله بزاف اللي عرفوا. وكاين اللي قال لك كيوي، كاين اللي تلف قال لك كيوي واللي فيه الخضره والكحل ولا كاين اللي قال لي الخضر سي لو درابو ديال السعوديه والكحل هو الكعبه. المهم اون بريف سي سا فوالا. دونك هادشي اللي كاين. دابا غادي نوريكم غير بلوز او موان باش تعرفوا بلوز او موان، حيت انا براسي راه ما كنتش عارفه. دونك فريمون سي اون بروميير بور موا. دونك دي تروك اللي خاصك ديهم معاك اللي بور توا. دونك كاينين اللي غادي يجيوهم عاديين غير خلاص هادشي راه حنا عارفينو، كاين اللي بحالي ما عرفت شي حاجه غادي يبغي يعرف. دونك غادي نبداو دابا. المهم الشنطه هي هذه. المهم ما ديوش على الربل توتور حيت او ميم طون كنجمعوا الحوايج ديال البنات. المهم الوغ بالنسبه للجلالب ما نكرهش زعما نحل نوريهم لكم مي غادي نعجز. المهم اون بريف ديت معايا 6 ديال الجليلبات. دونك هذه سي سوس ديفير، كل وحده دات فقل منها الدرا ديالها. دونك هذه بالخميس ديال جوهره. هانتوما غادي تشوفوهم الا درت ان فلوغ ولا غادي تشوفوهم في انستغرام. المهم غادي يبانوا لكم. ديت هذه سي ان بلو روا، حتى هذه فيها اون فيت دي موتيف بهاد لي كولور هادو من الداخل. وديت هذه موف فيها دو روز فوشيا. ensuite bon في لي كولور حاولت نبقى sur des couleurs المهم pas trop frappantes. alors ensuite هذه جلابه ديال السوس دي سي ان بلو فير. المهم انا كلشي في الخضر. قالت لي ماما مسكينه الله يخضر ايامك. تحت منها هذا هكا سي دو جون، وهذه جايه مطروزه من الداخل في لو موتيف ديالها. المهم تشوفوا هادشي كامل ان شاء الله بالدريره. جي بري انكور هذه سوس دي بالكحل والغوز، اي هذه في لو فير. alors ensuite كيخص صريولات. انا بحال دابا انا بور موا سيتي با انني فهمتي. المهم جو بونسي با انني غيخصني نلبس سروال تحت الجلابه تو سامبلومون. باختصار بور موا لبس غير تقاشر طالعين المهم بلا سروال. دونك هادو سي هذاك ببطاط كحل من التحت لان عندك جلابه تاع سوس دي كتبين سو فيتمون. هذه درا ديتها زايده في الكحل. دي شوسيت انا فريمون دونك بور لا دوري ديال السيجور كامل ندير لي شوسيت اللي غيخصوني كوم سا جو سوي سيغ ما يخصني لا نصب لا والو. حيت اسكي باغي التقاشر قال لك كيتوسخوا في الحرام حيت كنكونوا بلا زعما كنكونوا غير بالتقاشر دونك غادي يتوسخوا. ديت هنايا دي سو فيتمون هادوك الاخرين نسيت الكباب الكحل فوالا. دونك دي سو فيتمون اون بلوس بيان سور و صريولات بو كولور شير اي دو نوار. انsuite خديت هاد لي بوند هادو اللي كيداروا مع الدره درتهم هنايا في هاد السنيسله هادي فوالا. في لي كولور نتاع جلالبي. دونك كاين في هكا في البيج في البلون كاسي مارون في النوار. هذا تصابيح عطاتولي ماما. اي انsuite نجيو للوتر كوتي. الوغ بالنسبه للوتر كوتي ديال لا فاليز انا ديت معايا بون ماشي ديت معايا خديت هاد لي صابو هادو اللي غنلبسهم في رجلي او ليو كو ناخذ جو سي با شنو كياخذوا ملي كيمشيش بالصابو شنو كيم لا ما كانش صابو دي سكيتشيرز ولا المهم كلشي شنو كيلبس ولا بلغا ولا ما جو سي با كوا. دونك انا خديت هذا من ازوس سا كوت 22 يورو جو بونس من عند ازوس. وخلاص هذا كنت وريته لكم حتى هو في لو اول ديال لي سول ديفير. هذا نتاع ستيف ميدن كنت خديت ديك الوقيته وما لبستوش بقى جديد. اي دونك قلت هو اللي غادي نديه معايا بخاتي كوم صا بتقشراتي تو جونغ سا باس زعما مزيون اون بليس
ستيلي. في هاد لا بيتيت بورس هادي دايره فيها لا لانجري دونك سليب وسوتينه تاع كل نهار. هذا لو ساك اللي نورمالمون هو اللي غادي ندي معايا اللي غادي نبدا ندير فيه توتالو غنوريكم كوا ايناس تيتوا. الوغ بالنسبه لهاد لو ساك هذا قالت لي ماما ضروري ملي تكون غاديه غاديه تصلي كدير فيه هذا ديال ماما راه غير مسلفه من عندها دونك كدير فيه زربيه ديال الصلاه. ديجا هاد الزربيه هادي الصلاه هادي الي سوبر جولي هكا سي اون سوا وفريمون رقيقه راه ماشي زعما كيفا ما بروتيجي. هادي كديرها فوق الزربيه تو هادي ماشي الا صليتي فيها فوق الارض غادي تقصحي في راسك ملي غادي تهبطي مي المهم دونك هادي فوق الزربيه. مشي بكري للحياه ما عمرك غطيت قالت لي ماما واش نمشي بكري للحرام باش ما نغطيش باش ما تلقاش الدنيا عامره. اي الوغ ماما في هاد لو ساكادو هذا هو اللي كتكون هازه سوفون كدير فيه المصحف ديالها وكدير الزربيه ديال الصلاه. الوغ بالنسبه للمصحف هو المصحف اللي جابت لي ماما ديرنييرمون هو مكتوبه فيه ليلى من اللور دونك غادي ماما ما نديروش دابا في الساكادو نطلعوا معايا في الطياره فوالا دونك هذا غنطلعوا معايا في الطياره بها ما غنحطوش هنايا في الشنطه. اي فين حجره تيمون ما عرفتش فين درتها فوالا وحجره ديال تيمون حتى هي غادي نديها معايا باش هذه الطياره باش الا جاتني وقيته ديال الصلاه في الطياره ديك الساعات نصليو انا تما. اي فوالا نجيو لهادي سي اون بتيت بورس ماشي سي با اون بورس زعما سي بحال اون بورس ولا سي با فريمون اون بورس دونك هادو سي فيها الحوايج ديال الاحرام دونك ان شاء الله على برا تشوفوا لك شو هاد لا فيديو غادي نكون مشيت فهمتي ولا ما شفتيوهاش صافي غادي ما مشيتش وقعت شي حاجه ما نعرف الله يستر مي بيان سور سي بوسيبل. دونك هنايا سي جوست ماما جمعت لي فيها قالت لك داكشي كامل بالترتيب حتى باش نجي نلبسو بالترتيب. Donc c'était alors il y a sous-vêtements خلاص slip soutien داكشي sous-vêtements le pull سروال بيض bien sûr كلشي بيض bien sûr مي ما يا rien كيدي ان المراه خاصها تكون لابسه البيض لان كلها باش كيحرم. المهم خاص يكونوا حويجات نقيقين ايتو. هادو سي تقاشر بويض وخلاص هادي الجلابه. بون انا ما بغيتش ندير دره بيضاء حيت المهم ما عجبنيش راسي بالدره بيضاء دونك جي اوبتي لهاد الدره هادي سومون نتاع امي الله يرحمها فوالا بهاد لو بوني هذا هكا بيض باش ما يبانش الشعر راكم عارفين نتوما ما خاصش يبان الشعر مي هادي غنوري لكم هاد الجلابه هادي اب فوالا بون فيها جوست ان بوتي موتيف زعما ماشي شي حاجه مجهده الا بغا يبان ماما غادي نحلها مسامح ماما قالت لي ما تحلش. الوغ هادي الي تري سامبل هادي جوست جلابه بيضاء ديال الجيم واجي هنايا فيها غير هاد الطريزه هادي هكا وصافي فيها هاد العقيقات من هنايا زعما الي تري سامبل صافي غير المهم جافي با انفي تكون ترو بلانش وما كنتش باغيه ندير دره بيضاء في راسي تو جو بريفير كوم سا اون بتيت كولور كي رابيل لا جونيس. اي فوالا دونك هادشي اللي كاين. انا بالنسبه لها تقول لي ليلى كي غاديه وداكشي كامل جو بريفير فو ريبوندر هنايا دونك ما كاينش ان فول ديريكت من هنا للمدينه حيت غادي نمشي على المدينه ان شاء الله يا ربي وغادي نرجع على جده. يا با دو فول ديريكت دونك غادي نمشي بتركيش ايرلاين غادي ندير اسكال في اسطنبول ومن اسطنبول عاد غادي نمشي ديكو غادي نكون غاديه لابسه عادي جون حوايجي عادي نسروال كحل وكبوط كحل وعندي واحد العبايه كنت شريتها شحال هذه من دبي وكانت عجبني فيها واحد لو موتيف هاي ديك هي اللي غادي نديرها في باكاجا معاه دونك ملي غنكون وي ماما دونك ان شاء الله ملي غنكون في لايروبور في اسطنبول ديك الساعه غنقبط وغنلبس العبايه ديالي من الفوق نوريها لكم بوتيتر ما تكونش لوكازيون انكم تشوفوها مي فيها ديك لي موتيف بيربير كوم سا فريمون جايه مزيانه دونك ان شاء الله اللي هو نلبس اون فوا سور بلاص ما في اسطنبول دونك بها غنمشي وبها غادي نجي جو بريفير على جلابه جو مو سونتيري موان انا ما سنساش كنلبس جلابه دونك جو سري moins gênée si on peut dire ça comme ça et puis voilà donc هادشي اللي كاين ça va être تبعوني وندعي معاكم الله يهديكم الله يهدينا كاملين
واش درتو كي اهم حاجه دايره معايا هاد الكتاب هذا جبتو لي ماما نتاع فيه الادعيه نتاع شنو غادي تقول في الطواف في السعي ديك الدعاءات كامل اللي غادي تقولوا. دونك ان شاء الله جو مو دي الا كتبت فريمون بحال كيفاش ندير نسالي العمره ديالي ديك الساعه جو في فو فيلمي لي شوز كي فو دير ولا هذاك. المهم اون فيغا حنا وياكم في يد الله. Et puis voilà, sur ce, je vous fais de gros bisous. On se la revoit vidéo جديدة إن شاء الله. وراكم عارفين شنو غادي نبارطاجي, je pense, j'espère إن شاء الله. سلام.